السلام عليكم المجتهدين والمجتهدات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اذا هذا واحد ليكزارسيس من لا سيري غادي نصحوه من هنا، غادي نراجعوا شويه الفقرات اللي درنا في الدرس. كوريكسيون. اذا عندي اف لي اكس ايكال x plus 4 sur x. La première question, déterminer d de f. C'est quoi d de f? C'est l'ensemble des nombres dans R qui admet une image par la fonction f. Alors, d de f égale x appartient à R tel que on a كنديرو les contraintes. هنا خص تكون ديك x تقبل صورة، بمعنى f لي x appartient à R اللي هي x appartient à R tel que هاد f de x appartient à R غادي نعوضها بلي contraintes اللي عندي. alors شنو لا contrainte اللي عندي هنايا؟ لا contrainte اللي عندي هي le dénominateur. هاد x هذا اللي جا في المقام خصو يكون مالو؟ خصو يكون يخالف صفر. وطبعا هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا المجموعة R كاملها إلا الصفر اللي هي R نجمة، اللي هي R étoile، اللي هي بلي انترفال moins l'infini 0 union 0 plus l'infini. Très bien. Deuxième question. Montrer que f est impair. Alors pour montrer qu'une fonction est impaire, on doit vérifier deux choses. La première des choses, d'abord soit x appartient à df. Dépend de la vérification. On a d de f lié à r étoile symétrique par rapport à 0. Alors la première condition est vérifiée. Dépend de la deuxième condition. On a f de moins x. Il va être que la fonction impaire, si le gars f de moins x égale à moins f de x. Alors on a ça. Je vais dire d'abord, هذه هي moins x. إذا فين ما كانت x باش غادي نعوضها؟ غادي نعوضها بموان x. يعني كانت عندي هنا x plus 4 sur x. هذه لا فونكسيون تاعي. دابا غادي نحيد x ونحط بلاصتها موان x. نحيد x ونحط بلاصتها موان x. شنو غادي يعطينا هادشي؟ غادي يعطينا موان x moins 4 sur x, on factorise par le moins, il y a moins x plus 4 sur x, il y a moins f de x. Donc, f est une fonction impaire. Très bien. Il est quand tu سؤال وقفوني, d'accord? نزل سؤال 3. Montrer que si A et B, deux nombres réels distincts non nuls, alors f de B moins f de A sur B moins A égale. Alors, on a le taux de variation. Alors, on va soit on va نحدد les variables اللي غنخدم بهم, soit A et B de nombres de R non nuls, بمعنى R étoile, tel que A différent de B. منين جات هاد A différent de B, il y a deux réels distincts مختلفين. Alors le taux de variation, les T, égale f de B moins f de A sur B moins A. Ou bien f de A moins f de B sur A moins B. بحال بحال. إلا قدنا الفوق غادي نقلبو لتحت بحال ما طرا والو. بحال ضربنا الفوق ولتحت في موان زان. إلا ضربنا الفوق ولتحت في موان زان راه ما غيتبدل والو. إيكال نعوضو f de B بقيمتها اللي هي B plus 4 sur B moins A plus 4 sur A. Le tout sur B moins A égale. نوحدو المقام الفوق.
عطينا المقام الموحد شنو هو ا بي. داكور. بي فاش ضربناها باش نلقاو ا بي ضربناها في ا يعني هذا عطيني هي بي ا بلس 4 ا موان ا او كاري. لا بي ما ضربناها بي شحال ضربناها هاد بي هادي ضربناها في بي ا يعني غتبقى ليا بي وكاري ا وديك ا غادي نضربوها حتى هي في بي ا غتبقى ليا ا وكاري بي موان 4 بي لو تو سور بي موان ا. عرفتي شنو غادي نعاودها حيت كاين اللي ما غاديش تبان ليه. نمشي نقادوها وحده بوحده بما نحنقزو المراحل. ايكال الوغ ايكال نحيدو بعدا الاقواس بقى ليا بي بلس 4 sur b moins a moins 4 sur a le tout sur b moins a. إذا قلنا المقام الموحد هو a b ولا b a b moins a الفوق غادي نديرو b a b شحال ضربناها باش نلقاو b a في المقام غادي خصني طبعا نضربها حيت b بحال مقسومة على واحد و a t بحال مقسومة على واحد الوغ غادي نضربها في b a غادي تعطيني b au carré a moins le plus 4a moins a au carré b moins 4b. Très bien. Égal. إذن هادشي غادي نفرقو باش متكترش لنا الكتبة غادي يبقى لنا 1 sur b moins a fois b a هنا. الفوق نقدر طبعا نعمل باش هاد جوج غادي نعمل ب a b غادي يبقى ليا a b facteur 2 b moins a وهاد جوج تاني الاخرين باش غادي نعمل بربعة غادي يبقى ليا موان نعمل بناقص 4 حيت هنايا بغاو موان غادي يبقى ليا موان 4 فاكتور 2 بي موان ا. وطبعا غادي نلاحظ بلي بي موان ا ولات معاودة عندي بيعطيني هي 1 sur بي موان ا فاكتور 2 ا بي موان 4 فاكتور 2 بي موان ا sur بي ا. غنختزل بي موان ا مع بي موان ا وغادي تعطيني هي ا بي موان 4 sur بي ا. طبعا هادشي اللي بغاونا نلقاو. Très bien. السؤال الآخر. Étudier les variations de f sur chacun des intervalles de plus l'infini et 0 plus l'infini. Quatrième question. طبعا حنا ديجا حسبنا دابا لو طو دو فارياسيون دابا بقى ليا فقط نخدم في هاد المجالات سوا ou bien نديرو si A et B sont 2, premier intervalle les voies 2 plus l'infini. Alors A va être supérieur ou égal à 2 et B supérieur ou égal à 2. Donc AB va être supérieur ou égal à 4. عندي طبعا كل شيء موجب ما عندي حتى شي مشكل. إذا الكبير في الكبير غادي يبقى أكبر من جوج في جوج. Donc le dos AB moins 4 va être supérieur ou égal à 0. Et bien sûr A AB supérieur strictement à 0. إذا دابا شنو عندي dénominateur positif, le dénominateur حتى هو positif. Donc
donc T est positif. هذا في الانترفال الأول. ندوزو الانترفال الثاني. Si A et P sont 2, l'intervalle الآخر اللي هو 0 2. الوغ إلا كانوا بجوجهم في 0 2 هادشي شنو كيعطينا؟ أنا في الآخر كيهمني دابا فقط ندرس الإشارة. الوغ هادشي غيعطينا بلي A supérieur à 0 et inférieur ou égal à 2 et B de même. دونك إلا ضربنا A في B شنو غتعطينا؟ دونك غادي تجينا جوج في جوج هي 4 كبر من A في B كبر من 0. دو A B اللي كاينه دابا صغر من 4 وإلا كان صغر من 4 ألوغ A B ناقص 4 غتكون صغر من 0. دونك أنا شنو تاني عندي A B ناقص 4 صغر من 0 وعندي A B كبر من 0. إذا لوكوسيون شنو غادي يعطينا؟ عدد سالب على عدد موجب غادي يعطينا عدد سالب. Alors le taux de variation غادي يكون سالب في هذا الانترفال. On déduire les variations de f sur chacun des intervalles. Alors les variations de f نديرها هنايا. On sait que f est une fonction impaire. On sait que f est une fonction impaire. وإلا كانت impaire هادشي شنو كيعني إلا كانت في هاد الانترفال بلاتي يجي الفارياسيون. ديزولي باقي ما درناش لي فارياسيون دابا شفنا غير لو ستيل نزيد غير واحد. دونك تي سوبيريور دو f est croissante sur 2 plus l'infini. وهنايا t inférieur d'où f est décroissante sur 0 2. Alors on sait que f est croissante et on sait que f est une fonction impaire et croissante sur l'intervalle de plus l'infini. وشنو كنا قلنا على لا فونكسيون امبير؟ تتحافظ على الرتبه تاعها، على لا مونوتوني تاعها. الا كانت كرواسونت في دو بلس لانفيني غادي تكون كرواسونت حتى في الانترفال اللي كيقابل دو بلس لانفيني اللي هو في هذه الحاله دو كرواسونت سور اشنو الانترفال اللي مقابل لهادي بارابول زيرو هو موان انفيني موان دو. ونفس القضيه بالنسبه للانترفال الاخر اي décroissante sur 0,2 d'où décroissante sur moins 2 0. هنا ندير لا ضغط غراديوي باش تفهموني شنو تنقول بهاد لا سيميتري اللي كنتكلموا عليها. إذا عندي هنا طبعا هو بلس لانفيني، هنايا موان لانفيني، هذا هو لو زيرو، هنايا غادي ناخد دو، هنايا غادي تكون عندي موان دو. الانترفال الأول اللي خدمنا فيه هذا هو فين؟ هو هذا. فين هو المماثل تاع هذا الانترفال بارابور لزيرو؟ المماثل تاعو طبعا هو هذا. D'accord, alors هادو ce sont deux intervalles symétriques par rapport à 0. عاوتاني الانترفال الاخر اللي خدمنا به ها هو اللي هو 0 2 0 2 ها هو. شنو المماثل تاعو بارابور 0 هو موان 2 0. داكور، الوغ هذا مع هذا سيميتريك.
وعطاني هذا مع هذا تا هما symétrique par rapport à 0 par rapport à 0. Très bien. وكما قلنا شنو اللي خلى هذه كرواسونت والتانية كانت كرواسونت؟ هو هاد امبير. وشنو اللي خلى هاديك كرواسونت وبقات ديك كرواسونت؟ هو هاد امبير تاني. داكور تري بيان. إلا كان شي سؤال وقفوني. ندوزو للسؤال السادس هو الاخر. Dressez le tableau de variation de la fonction f. Alors sixièmement, نديرو un tableau. Alors on dit x moins l'infini plus l'infini 0. هنايا variation de f. إذا شنو كنعرف على f؟ لا فونكسيون f لو دومين ديفينيسيون تاعها هو r إيطوال. الوغ هاد لو زيرو ما داخلش. ملي كنقول ما داخلش معناها غادي ندير فيه جوج شرطات. شنو كنعرف اخر؟ كنعرف ان لا فونكسيون ديالي اي كرواسون سور 2 بلس لانفيني. اذا بعدا لي زانترفال هاد موان لانفيني حتى بلس لانفيني غنقسمو على شحال؟ على 4 ديال لي زانترفال. موان لانفيني موان 2 موان 2 0 0 2 2 بلس لانفيني. لا فونكسيون ديالي كي دايره في الانترفال 2 بلس لانفيني هاي سي اون فونكسيون كرواسونت. الوغ تكون دايره غادي تطلع sur l'intervalle moins l'infini moins 2. هاد الاخر كي لقينا حتى هي كرواسونت. هاي في الانترفال 0 2 كي دايره ديكرواسونت. دونك في الانترفال موان 2 0 غتكون حتى هي ديكرواسونت. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي ندير لي زيماج. الوغ ليماج 2 2 تاع لا فونكسيون عندنا f 2 2 égale 2 plus 4 sur 2 اللي هي شحال؟ اللي هي 2 plus 2 اللي هي 4. عاوتاني بغينا دابا f2 moins 2. شنو كنعرف على هادي؟ سي اون فونكسيون امبير. دونك f2 moins 2 هي f moins f2 2 اللي هي moins 4. دونك moins 4 هنا وهنايا 4 وصافي. بهكا راه سالينا التمرين. هذا هو اخر سؤال. داكور. وطبعا نقدروا نقول على ان 4 سي ان ماكسيموم ريلاتيف. علاش ريلاتيف؟ حيت هو الماكس فقط في هاد الانترفال اللي هو موان لانفيني حتى لزيرو. و 4 سي ان مينيموم تا هو ريلاتيف في الانترفال 0 بلس لانفيني. اذا هادشي اللي كاين. شكون عنده شي سؤال ياخذ المايك ويعطينا السؤال ديالو. شكون اللي عنده شي سؤال، شي حاجه ما مفهوماش، شي حاجه نعاودوها؟ الدرس نورمالمون دابا راه ساهله ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون نيميريك. هادشي اللي فيه. ونورمالمون دابا فوزيت كابابل انكم تقدو تمرينات بوحدكم. غادي نعطيكم ان شاء الله شي تمارين اليوم باش توجدوهم ليا الغدا، وضروري كلشي يخدمهم. اوكي. très bien شرف. اذا ما كاين حتى شي سؤال برك نختموا لا سيونس.
موعدنا غدا ان شاء الله مع 3. غادي نعطيكم اليوم 2 تمارين ان شاء الله تخدموهم ليا ضروري كلشي خدموهم. اليوم راه حاولت ما نكثر لكمش حيت عرفت لا بليبار فيكم عيان دابا وشويه كان هادشي اللي داز كانوا فيه شويه تاع الصعوبات، ولكن غدا ضروري توجدوا لي الله لكم التمارين. وراه ديجا غدا هي لا سيونس الاخرى في لا سيمين، يعني راه مورا غادي ترتاحوا ان شاء الله الحد والاثنين. يلا الله يعاونكم في امان الله. موعدنا غدا في نفس التوقيت، وحاولوا تعودوا تجيو في الوقت باش بلا ما نعودوا نبداو مع 3 و5 دقائق، نبداو مع 3 وقفه الوقيته اللي كنزكيو ديجا. يلا السلام عليكم.